السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في القناه من جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير يا ربي. واليوم ان شاء الله كما كتشوفوا معايا غادي ندير لكم واحد الخريجه خفيفه ظريفه. المهم كنت خارجه، بغيت نشم شويه الهواء ونتحرك شويه، وقلت علاش لا ما نصورش لكم. كان الجو زوين زوين بزاف هذا النهار صراحه. الجو كان مشتي شويه، ما كانش الصهد وما كانش البرد، وصافي خرجت باش نتحرك شويه. وهنا البارك عامر، الناس خارجين كاملين، يعني الدراري الصغار كلشي على برا. ونيت خرجت معايا ولدي باش يعني يلعب شويه في البارك، وابخي غادي نديكم معايا الليدل باش تشوفوا الجديد. دونك بقاو معايا حتى الاخير ان شاء الله. كما كتشوفوا هنا، انا راه ديجا كنت في هذا البارك شحال من بعد زدت ليدل. هو كاين غير حدايا هنايا قريب، مشيت غير على رجلي، دونك قريب ليا من بعد ما جينا من البارك. وصافي هنا غندخل باش كانت خاصني شي حاجه، وقلت علاش لا ما نصور لكم او ميم طون باش تشوفوا معايا الجديد. كل مره كيكون الجديد في ليدل. وصراحه مشيت معطله شويه، ماشي بحال الصباح. الا مشيتي الصباح ماشي بحال مشيتي في العشيه. غادي تشوفوا معايا هنا لي غايون خاويين، ما كاينه حتى حاجه. كلشي خاوي تقريبا، غادي تلاحظوا معايا الفرق. وصافي هنا صورت لكم شويه. هنا كاينين هاد لي تيرموس، هادو اللي بقاو صراحه زوينين، هادو ديال الضو. وصافي كما كتشوفوا راه الدنيا خاويه، يعني خواو لي غايون كما كتشوفوا. وصافي خديت داكشي اللي خاصني. دائما في هاد البلاصه هادي كيكون الجديد. هنا كاين شي سيكان زوينين ب 6 اورو، غادي تشوفوهم حتى هما بقاو فيهم غير 3 ديال اللوينات. وصافي هانتوما معايا حتى نتالي ان شاء الله هاد الجوله، وبقاو معايا كما شفتوهم. صراحه كانوا زوينين، فيهم لوان كبار البيكنيك هكايا، ولا الخريجه اللي كنتي غتخرجي تقدري ديهم معاك زوينين. وواحد المخده البنات، شوفوا معايا واحد المخده اللي بقات، كلشي خاوي داوه البنات. وصافي انا غناخذ داكشي اللي خاصني، ومنطون نشوفوا معايا الجديد ان شاء الله. دونك بقاو معايا حتى الاخير، وما تمشيو فين، وما تنساوش لايك الفيديو اللي عجبكم، وتشتركوا في القناه الا كنتو جداد.
صافي البنات، هنا بعد ما ساليت لي كوخ ديالي مشيت للدار. هنا صراحه الجو كان زوين، ما سخيتش انني ندخل للدار، صافي بقيت واحد شويه وصافي انا غدا للدار ان شاء الله. المهم صورت لكم اليوم هاد الخريجه خفيفه وظريفه، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تخليو لي لايك وتعليقكم اسفل الفيديو، وكنجاوب على التعاليق، وكذلك بارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي. والى اللقاء، الى الفيديو المقبل ان شاء الله.